ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ طبعا فيديو النهارده بتاعنا جديد، جبتلكم عروسه جديده اهو. ده شكلها، بصوا جميله ازاي. وطبعا هوريها لكم. بصوا هي معاها بنتها لابسه ازرق ومامتها لابسه بينك. طبعا قبل ما نبدا ما تنسوش تدوسوا اللايك والسبسكرايب عشان وتدوسوا على جرس الاشعارات عشان يجيلكم كل جديد. ويلا بينا عشان اوريها لكم. طبعا يا جماعه ده شكل وشها ماشي، ولابسه عقد كده لونه موف. وبصوا هي لابسه كده اللبس بتاع عروسه البحر. وبنتها اهي بصوا هي شعرها ازرق، والبتاع بتاعتها زرقاء، والعقد بتاعها برضو ازرق، بس بتاع مامتها موف. ماشي، تعالوا بقى يلا نطلعها من الكيس. طبعا اهم يا جماعه ماشي، بس انا اوريكم كل عروسه تفاصيلها بالراحه بالراحه. ويلا بينا عشان اوريكم الاول الكبيره. ماشي يا جماعه، طبعا احنا مشينا الصغيره. دلوقتي بصوا بقى، بصوا ده شكل شعرها، بصوا شعرها تحفه ازاي، ضفيره طويله الصراحه جميله. وبصوا يعني ممكن نعمل لها كده اوكي اهو. بصوا ده شكلها امور قوي الصراحه، وبتنور من الزرار ده. بس استنوا هوريها لكم، بس ايه انورها اهي يا جماعه. بصوا عماله تنور، شكلها جميل ماشي. انا بس حبيت اوضحها لكم. ماشي يا جماعه، زي ما وريتكم شكلها الضفيره بتاعتها وشعرها لونه اصفر، بصوا جميل ازاي. والزعانف بتاعتها جميله جدا، وزي ما انا وريتها لكم من ورا وجميله اهي. وشكلها الصراحه تحفه عجباني. يلا بقى بينا عشان اوريكم بنتها. بس يا جماعه ما تنسوش برضو تدوسوا على اللايك والسبسكرايب عشان ما تنسوش برضو. ويلا عشان اوريكم البنت الصغيره. ماشي يا جماعه، هي دي بنتها، شكلها الصراحه تحفه تحفه. هي الصراحه مش بتنور، دي بنتها بقى اي مش يعني تحسوا عاديه اهي. بصوا ده ظهرها، شكل ظهرها. وده بصوا هي لابسه زي ما انا قلت لكم عقد، وده شكلها. وشعرها ازرق جميل جدا. وبصوا ده شكل الزعنف بتاعتها، لونها ازرق ما فيهاش اي حاجه، وتحسوا يعني معوجه، تحسوا كانها معاقه بس حلوه. ماشي. يلا عشان العروس عايزه تقول لكم حاجه مهمه جدا. ما تنسوش يا اصحابي تدوسوا لايك وسبسكرايب عشان يوميات سوسو وسولي ما يزعلوش. ماشي يا جماعه، زي ما قالت لكم. بصوا برضو اقترحوا لي ليها اسماء هي ومامتها. استنى اوريكم مامتها اهي. مامتها اهي اهي يا جماعه، ده شكل مامتها. بس اقترحوا لي برضو كل مامتها اسم في التعليق، في الكومنتات او التعليقات. قولوا لي مامتها نسميها ايه والصغيره. وبرضو بصوا انا هوريكم بقى مفاجاه جميله قوي. احنا شكلنا هنعمل حفله عرايس البحر. اوريكم برضو عرايس تاني دلوقتي، بس برضو ما تنسوش اللايك وسبسكرايب برضو اهي يا جماعه. شكلها اهو عشان اوريكم شكلها اكتر. وده شعرها برضو اهو. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. وبصوا يا جماعه، بصوا انا قبل ما اخلص معاكم الفيديو، بصوا شعرها. بصوا انا عايزه اقول لكم على مفاجاه حلوه. كل اللي هيعمل سبسكرايب ويتفرج على الفيديو ويشيره هيجيب له عروسه زي دي. بصوا يجيب لكم زي دي بالظبط، بس انتوا قولوا لي الالوان. يعني اللي هيشترك هجيب له والوان تانية بقى زي ما انتم عايزين، بس ايه اشتركوا الاول ماشي. بصوا اهي هما دول. بس كده يا جماعه، رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتشيروا الفيديو في كل مكان، ودوسوا على الجرس عشان يجيلكم كل الفيديوهات الجديده. يلا باي.